شباب، شلونكم اعزائي؟ اليوم جبت لكم هذا الخبر الحلو والطريف: اصغر صمونه عراقية بالعالم. مقارنه، شلون نعرف ان اصغر صمونه عراقيه؟ جبنا مفتاح سياره، مقارنة بصف مفتاح السيارة يطلع تقريبا اصغر من مفتاح السيارة بالنص تقريبا. يعني المفتاح جاي الحديدة والبلاستيك، فاحنا نقول بس الحديدة هاي، نقول اصغر صمونه عراقية. حدث في مثل هذا اليوم، تاريخ انه 11/7/2012، اصغر صمونه عراقيه. ها طبعا بعدها ما مستوية، لو تستوي بعد شوية تكش. هذا انا بدل مو هذا. اي، فشباب، يعني اريد من عندكم كل واحد يسوي like على هاي الفيديو، وكل واحد يسوي لي subscribe على هذا الفيديو، حتى شنو؟ نرفع اسم الصمون العراقي عاليا. يعني انا رفعت شعار الله، الوطن، الصمونه. فرجاء شباب، يعني هاي الصمونه يعني صدق عجيبه. يعني باعوا اللي يشوفهم، يعني شكلها مثل مستوي، بس هي ما مستوي بعدها. يا سلام يا سلام، تحياتنا. اكو مرة شفت فيديو، يمكن هذا العراقي بالسويد، اعتقد بالسويد. اقول له: شلونك عزيزي؟ يعني ذكرتك انت لما تطبخ، تسوي الفلافل وتسوي البيتزا، تذكرتك. تحية خاصة لك لاهل السويد. شنو رايك بهاي الصمونه الصغيره؟ اصغر صمونه بالعالم، انتاج عراقي، بس الطحين كندي. يلا مو مشكله. تحياتنا شباب، الفيديو الثاني و روبورتاج اصغر صمونه بالعالم. شفت يرفافون.